راح نتناول موضوع خاص بالنسبة للنساء على وجه الخصوص، واللي هو شخير المرأة أثناء النوم. وهذا الموضوع يمكن يسبب إحراج نوعا ما لأغلب النساء، وهذا الموضوع له علاقة بمجرى التنفس بالدرجة الأساس، ولكن بعض الدراسات تقول إلى أسباب شخير المرأة هواية، من ضمنها ما يتعلق بانعكاسه على الجانب النفسي. وحتى نتعمق بتفاصيل هذا الموضوع نرحب بأخصائية نفسية أرجوان صافي. يسعد صباحك. صباح حبيبتي، صباح الخير عليك وعلى كل المشاهدين قناة دجلة الفضائية. أهلا بيك ونورتينا بعد غيبة طويلة. أكيد رجعنا بموضوع مهم جدا بالنسبة للنساء. شنو هي أعراض شخير عند النساء؟ بداية الشخير هو صوت من الذبذبات، يسبب تضيق بعضلات عند النوم، يصير تضيق بعضلات اللسان وعضلات مجرى التنفس، فالمجرى يصغر حجمه، بالتالي الهواء يقل لدى الشخص، فيسبب هذا الصوت اللي هو نسميه الشخير. الأعراض عند النساء اللي سبب حرج، خاصة للمرأة المتزوجة، لأنه شريك حياتها قد يتضايق من هذا الصوت وما يقدر ينام، بالتالي يأثر عليه. بالنسبة لها راح تشعر بالإحراج، وتشعر إنه هي مثلا مشكلة ما إلها حل. أغلب النساء إنه يمرون بهاي المشكلة، إن تحس إنه أنا مو بإيدي، ما أقدر أسوي شيء، هي نايمة ومو حاسة بهذا الشيء، بس شريك حياتها هو اللي دا يتأثر. طيب شنو هي الأسباب اللي يعني توصلنا هذه المرحلة؟ هل فعلا مثل ما ذكرت الدراسات إنه إلها علاقة بالنفسية وهو موضوع نفسي؟ هو بعض الدراسات تقول أثبتت إنه التوتر له جزء مهم وكبير يسبب للشخير، الدراسات النفسية. بعض الدراسات الثانية تقول لا، هي مشكلة طبية بالدرجة الأساس. بس اللي احنا نقدر نقوله انه انت مثلا قبل ما تنامين حاولي انه تنتبهين على اكلك، حاولي تنتبهين على الدخان، حتى لو انت ما كنتي مدخنه، بس الشخص اللي تتواجدين وياه او المكان يكون ب يعني شباك، انه بحيث يقدر يطلع الدخان، لان الدخان ياثر كلش على مجرى التنفس. تقللين التوتر قدر الامكان. بعض الناس يقولون التامل يساعد على، خاصه قبل النوم، يساعد على انه الجسم يكون مسترخي اكثر، وبالتالي يسبب من قلة هرمون الكورتيزول اللي هو الهرمون الأساسي للتوتر، اللي هو يسبب عدة مشاكل صحية. وأريد أثير نقطة همينة، أنه أكو ناس قد تتعرض حياتهم للخطر بسبب الشخير، لأنه أكو حالة صحية أنه يتوقف النفس تماما عند النوم. اكو بعض الاشخاص يعني بمعدل مجموع حياتهم قد بالسنه بمعدل يتوقف النفس لمده ساعه، فهنا الموضوع يكون خطير، يؤدي الى حالات وفاه بعض الاحيان. مثل الممثل الكندي اللي توفى قبل فتره يمكن اقل من سنه، توفى بسبب هذه الحاله. وبعض الاشخاص اللي ممكن يتاثروا همينه يسبب لهم مشكلات صحيه، مثلا جلطه بالقلب، سكر، ضغط عالي، وهوايه من الناس اللي اثر على ادائهم باليوم التالي، لانه تكون نومته مو مريحه. يعني كل خلينا نقول ساعه او 3/4 الساعه يصحى 5 دقائق، فالنوم يكون متقطع. نعم. طيب بالنسبه للنساء شلون يقدرون يتعاملون ويا هذا الموضوع اللي هو يعتبروه موضوع محرج بالنسبة لهم؟ اكو عدة اساليب انه ممكن تتجنبين الشخير او تقللين من حديته اذا كان كلش قوي، بس اذا كان خفيف اذا متوسط نقدر مثلا انه اكو فلاتر تتخلى داخل الخشم تساعد على انه تكبر مجرى التنفسي، او اكو مثل اللاصق هنا ينحط همينه يساعد بهذا الشيء. واكو جهاز اصلا ينحط، بس الاغلب يقولون انه هو مو مريح للنوم. واكو مثلا هو الشخير يصير لما الانسان يكون نايم على ظهره، فاكو فد شيء مثل ينحط بالظهر بمنتصف الظهر، حتى يساعد الانسان انه ما ينام على ظهره، ينام على جانبه فقط. نعم. فهنا هذا الشيء ممكن يساعد المراه، او باسوء الحالات ممكن تروح بغرفه ثانيه. طيب احنا حتى يعني نشارك مشاهدينا الراي، خلينا نروح ونشوف استطلاع نتعرف على اراء الناس بخصوص هذا الموضوع، واكيد راجعين وياكم. إذا في شوخرة مثلا أنصحهم يروحوا على شي دكتور أي كذا، وإذا يعني إذا شغلة طولت كذا، تعرف في أمور ثانية واحد يجيب وحدة ثانية
ما تشخر. لا الحمد لله ما تشخر الزوجة وكذا، وإن شاء الله نتم هيك مع بعضنا أحباب. ايش نسوي يعني؟ نحاول نعالجها وش نسوي يعني؟ ما نسوي شيء والله. خلي تشخر تصير موسيقالية. ما نهمش خير، فواحد يتحمل الاخر. ساعد نازل، ناس تتحمل ناس، حياك انسان. شلون شغله هذا سؤال؟ هذا سؤال يسوي لنا مشكله، لازم نوديها للدكتور نعالجها، لو شو نسوي له بعد؟ واذا ماكو كفخه ليش يسوي له؟ اي لا العلاج غير فت علاج يعني دكتور او فد شيء. والله هاي مشكله كبيره، هاي مشكله يعني ماكو حل. هاي بشغله والله انا ما متزوج، بس انصح الناس والشباب اذا يروحون يتزوجون وشافوا هيك موضوع لازم يدزون واحد يفحصه، لو امي لو اختي لو شيء، يروح بيتهم ينام يومهم يوم كامل يفحصه، يلا واحد يتزوج ولا يجيبه، لانه ما تقدر، الحياه كلها مرتبطه بالنوم يا اخي. اذا نشخر ما تفيدنا حد شيء. تتعالج وانما ما اتركها يعني. يعني اذا ماخذها على حب وهاي شلون اتركها؟ تتعالج ويعني ماخذها بعد على حب. شو تسوي؟ اغبل والله. طبعا احنا شفنا وسمعنا آراء الناس كانت مختلفة، بين اللي يتحملوا عنده صبر وبين اللي يسمع شخيرها وما يسمع شخيرها، فكانت مختلفة. انت شنو رأيك؟ أنا رأيي إنه ما نقدر نترك إنسانة مثلا إذا هي زوجة أو أيا كان بس لأنه عندها هاي المشكلة الصحية، هي بالتالي المشكلة مو بإيدها، المشكلة إلها حل، مو فد شيء كلش صعب يعني. بس صحيح تضايق، بس بنفس الوقت عندك دراسات تقول إنه الرياجيل شخيرهم أكثر العدد من النساء بهواية علميا، لأنه مجرى التنفس مالتهم يكون أكبر. فهذا الشيء يعني المفروض هم ينتبهون يسالون السؤال لروحهم مو بس طيب احنا. انت بخصوص يعني ما صادفك موقف او حاله احد شكالك، رجل شكالك من شخير امراه صارت وياك؟ بلي، بس هذاك راسا اختصارها ونقل الغرفه ثانيه، ما يقدر ينام بنفس الغرفه. لانه ماكو علاج يعني اساسي وثابت ورئيسي بالنسبه للشخير؟ لا، لانه هو كانت حالته انه نومه كلش خفيف، فما يقدر يتحمل وشغله من الصبح، فيريد ينام انه بحيث يكون مرتاح. قال انه يعني حاولنا باكثر من طريقه واكثر من اساليب، اني نومي كلش خفيف وافز من اقل صوت، فحتى هي استخدمت عده حلول اللي ذكرناها، الفلاتر او اللصقات، بس ستيل هو يعني كان يعاني من هذه المشكله، فاضطر ينقل للغرفه ثانيه بس بنفس البيت. اكيد معافى يعني. لا هي اكيد ما توصل هذه المرحله، بالتالي هذه امور ثانويه، هي حياه اساسيه، طريقه بالضبط. تعامل الشخص نفسه. فاحنا يمكن شفنا بعض الاراء كانت سطحيه الى ابعد الحدود. صحيح. بس من تجين على الواقع وتصير حقيقيه، لانه اكثرهم ما مارين بتجربه زواج او مو متزوجين اللي يعني نطوا رايهم بهاي الطريقه. اذا تزوج فعليا الانسانه الحقيقيه، او هي اذا تزوجت شخص بكل عيوب الدنيا، يشوخر يعني مزعج، فهي راح تتحمله لانه هي هذه حياتها وياه. صحيح. فاحنا لا نكون سطحيين بهذه الطريقه 100%. بالتالي هو التفاهم اساس الحياه، الثقه، الامان، هوايه من الصفات الموجوده بشريك الحياه. اذا اني هاي كانت كلها موجوده ما اقدر اعوفه لانه هو بس يشوخر او عنده مشكله صحيه. اكو هوايه من الاشياء اللي المفروض احنا ناخذها بنظر الاعتبار وعلى اساسها نقيم الحياه. نعم اكيد اكو فد شيء، هو يقولون اللي شوخر يلزمونه من خشمه. هذا شيء صحيح او اهالينا قبل بس هم اللي يسوونها؟ والله يعني ممكن يكون صحيح لانه انا ما مره بهاي الحاله، بس ننصح كل احد عنده هذه المشكله يتوجه للطبيب. الطبيب ممكن هو يكون مو ممكن، اكيد يكون هو اعلم بهذه المشكله وشلون ممكن يحلها، خاصه اذا المشكله مسببه فعلا مضايقه لدى الشخص الثاني.
الطبيب هوايه اكو اساليب هسه جديده انه تختصر علينا مشاكل وحلولها تكون افضل. فبالنسبه للمعالجه النفسيه ممكن تحكي ويا الشريك انه تخفف من عبء المشكله عليه، تحسسه انه اكو امور ايجابيه احنا لازم نشوفها اكثر من هاي المشكله اللي يتعرض لها. نعم. نعم. طيب بالنسبه للرجل او يعني اليوم المراه من تواجه زوجها وتقول له انت زعجتني شخيرك زعجني، الرجل يتقبلها، ما احس انه يعني اكفد ازعاج او انه اصلا ينسى الموضوع. بس المراه اذا الرجل اجى وقال لها بهذه الطريقه انه انت شخيرك زعجني، ما راح تشوفين انه اكو يعني تاثير، نفسيتها تتاثر، ممكن راح تتقبل هذه الكلمه؟ طبعا، لانه احنا متربين ومجتمعنا الشرقي خلينا نقول حاط على المراه عبء واشياء بقالب لازم تكون حلوه ونظيفه ومرتبه ومعدله طول الوقت، ما يسمح لها زوجها يشوفها بصوره ثانيه، وان شافها لازم تصلح الصوره النمطيه اللي اختارها المجتمع. فهنا يسبب لها احراج اكثر. بينما هوايه من القناعات لدى مجتمعنا يقول الرجال ما يعيبه شيء. فهنا لازم نشتغل على هذه النقطة، انه هي بالتالي مشكلة صحية، أنا مو بإيدي، أنا فد شيء يعني مدى أقدر انه أعالجه مثلا، أنا حل دا أبدله أو فد شيء ثاني دا أقدر أسويه. فلازم نشتغل على هاي النقطة، انه نوعي الناس انه هذه مشكلة أي أحد ممكن يتعرض لها سواء رجل أو مرأة. نعم. طيب احنا ذكرنا العلاج الطبي اللي هو ممكن نخلي احنا أجهزة، ممكن نخلي هذه الأمور الطبية اللي هي ينصحون بها الأطباء. العلاج النفسي، هل أكو علاج نفسي؟ لأنه أكو جانب آخر ودراسات ذكرناها أنه تقول هو موضوع مرتبط بنفسيتنا، ممكن إحنا نتعالج نفسيا من عندها؟ ممكن نتعامل ويا مشاعر الإحراج أو بالإنجليزي يسموها الشيم، يعني شلون نقول إنه أنا فد شيء دا أحس بيه مثل العار، بس هو فعليا مو لهالدرجة. بس إحنا نكبر المواضيع ونحط العبء أكثر على المرأة. ممكن أعالج كمعالجة نفسية هذه المشاعر لدى المرأة، إنه هذه بالنهاية لازم نتقبلها سواء شئتي أم أبيتي، هي مشكلة وإنه إحنا نقدر نحلها. يعني قلت لك بأسوأ الحالات ننفصل كل واحد بغرفة ونعيش حياتنا كبقية اليوم بصورة طبيعية، بس وقت النوم ينفصل كل واحد بغرفة. هاي في أسوأ الحالات. أكو ناس هواية يعني يقدرون يتقبلون هاي المشكلة ويتعايشون وياها، بس أكو ناس ثانية يقول لك لا أنا ما أقدر أتقبلها، ويصير الموضوع مو تعويض يعني، لأنه دا يأثر على يومه وعلى إنجازه وعلى أدائه خلال هذا اليوم. طيب هو مو أنا إذا جيت قلت للشخص إنه أنت شوخرت بالليل أو أنت شوخرتي بالليل، هذا موضوع مو راح يخليه هو أصلا ما ينام مرتاح؟ يعني يكون متقيد بنومته، لأنه أنا خليني أبقى واعي حتى بالنوم أبقى واعي. هاي أول أسبوع، بس بعد سنين من الزواج ما راح يأثر عليه، يريد ينام. بالتالي النوم فشي عنصر أساسي من أساسيات الحياة، يعني هو مثل الأكل والشرب. إحنا ما نحكي على مشكلة إنه خلينا نقول مؤقتة، لا هي مشكلة دائمية. فالشخص اللي يشخر ما يحس بالمشكلة بقد الشخص اللي يشاركه هذه الغرفة أو المكان. صحيح، أنا شفت هواية حتى فيديوهات مضحكة تكون موجودة على الانستغرام أو على اليوتيوب، موجودين شلة أو مسافرين شلة، فسمعينه يشوخر وهو قاعد يعزف على الشخير مالته وقاعدين يصورونه بطريقة مضحكة. فالموضوع فعلا مزعج ومستفز انه اذا اللي بصفك يشوخر وبطريقة انه هو يتفنن بيها. اكو اشخاص يعني طريقة عالية كلش. صحيح، حتى اكو وسائل النقل مثلا الطيارة او القطار، الناس بدون وعاتهم ينامون ويبدي صوت الشخير، فهنا يكون احراج له، لانه الناس كلها دا تسمع هذا الشيء يعني وتكون منزعجة. صحيح اكيد، ومو بس له، اللي وياه جايين العائلة فتشوفين احراج موجود على وجوههم اذا هم قاعدين. صحيح. طيب نصيحة توجهيها لكل الاشخاص اللي يتعاملون بهذا الموضوع بطريقة سطحية؟ اقولهم انه كل مشكلة لها حل، حاول انه تشوف الحل المناسب لشريكة حياتك. اذا كانت هي تشخر، حاول تشوف الايجابيات اللي موجوده بها، لانه بالنهايه ماكو انسان كامل، كلنا عندنا عيوب، كلنا عندنا اشياء لازم نشتغل عليها بنفسنا، ان كانت من الطفوله، ان كانت منتصف العمر وغيرها. فهذه مشكله قد تكون يعني مزعجه بالنسبه لك، اعرف هذا الشيء، بس هي مو نهايه العالم. هي لها حل اكيد. وحلها نقدر نتجنب
الشيء ونروح بغرفه ثانيه مثل ما ذكرتي. شكرا لوجودك ويانا، والنصائح اللي دائما يعني تقدميها لنا سهله وسريعه وبسيطه. شكرا حبيبتي، شكرا لكم.